الحديث مستمعينا الكرام كيجرنا المنافسات البطوله الاحترافيه، والماتش ديال اليوم امس ماتش شناه برسم الجوله 24 من منافسات البطوله الاحترافيه. حسنيه اكادير يحقق الانتصار على حساب الوداد الرياضي ب2-1. صراحه ماتش رائع ما بين الفريقين، يافي دو ريتم، كانوا 3 ديال البيوت. الماتش عشنا فيه سسبانس لاخر لحظه، مجموعه من الامور وقعات في هذا الماتش هذا غنرجعوا عليهم بالتفصيل اون بلوس دو ديتاي. نبداو باول قراءه ديال سي جعفر عاطفي لهذه المباراه هذه، وانتصار حسنيه اكادير امام فريق الوداد الرياضي. وتنظن على ان المباراه يعني كافيش عطات داكشي اللي منتظر منها. فريق متصدر للبطوله وفريق اللي كيحقق نتائج طيبه هذه السنه، شارك في كاس الكونفدراليه اللي هو حسنيه اكادير. دونك المباراه مجملا كانت في واحد المستوى اللي هو يعني طيب. بالنسبه لمجريات المباراه كنظن على انها دارت بنفس سور لو بلان تكنيكو تاكتيك بنفس الطريقه دائما. الوداد وبنزرتي بريسينغ او في الديبار ديال الماتش باش تسجل هدف في بدايه المباراه وتطوي الماتش ومن بعد كتجيري لان عندك دي زاتاكون غابيد وكتمشي بهم. حسنيه اكادير اللي عارفين راسهم لاعبين مع فريق اللي هو عنده قوه هجوميه ضاربه، كانوا لعبوا على المرتدات ولكن استغلوا حاجه اللي كتميزهم هي لا كونسيرفاسيون كوليكتيف ديال الكره. حسنيه اكادير كيديروها بشكل جيد. جات فرص الفريق الوداد ما استطاعش انه يسجل منها في بدايه المباراه. الكره كان مرتد سريع، انشينمون اكسبسيونيل. لونشينمون اي انكور بلو بون كو لو بوت لوي ميم، حيت باش دير ان كونترول اورينتي دو توش دو بال وتضرب سي دين او نيفو تكنيك ان تري جولي بوت. ابري الحسنيه اون جيري، وغنعاود نقول نفس الكلام اللي تنقول. مدرب فريق الوداد البيضاوي نظرا لتوفر الوداد على لاعبين متميزين، ف شاك فوا في المباريات اللي دازت اللي كتكون الوداد اون ديفيكولتي سي لي ميم مانوفر بوست بار بوست، بريسي. دونك بعد ملي كتكون الوداد ما سجلتش من الاول سور لو بلان يعني لا جيستيون لي مانوفر تكنيكو تاكتيك ما كتكونش شي نجاعه كبيره. سي فري كوم اللي دخل بابا طوندي هو اللي سجل الهدف، ولكن راه ما كانش شي كيفاش شنو بغيت تقول لنا جعفر بانه فوزي بنزرتي تاكتيكمون محدود؟ لا ماشي تاكتيكمون محدود، عنده ان ستيل افيكاس اللي ناجح، ولكن فاش ما كتصدقش يا با ريزون باش يبدلو. غير ملي كتكون الوداد اون ديفيكولتي هاد لو ستيل هذا ما كيفكهمش، ما كيحلش المشكل. في المقابل المدرب ديال الحسنيه كيدخل ان جوار لو بوت فيه ما يتقال البيت الثاني، ولكن كيدخل البركاوي كيسجل هدف وجيت من وراه كيدخل الدودي. دونك تتشوف كاين واحد كي مانوفري تاكتيكمون، دخل ان جوار كي كابابل دو تونير لو بالون اللي ممكن انه ينرفز اللاعبين ديال الوداد اللي ممكن. دونك دان كوتي كاين نقدروا نعتبروا منه تاكتيكمون غاموندي تغلب على بنزرتي في الماتش ديال البارح. تنظن على ان غاموندي البارح بلا ما تظن النتيجه باش نبقاو لانه النتيجه تقدر تصدق مثلا، باش نبقاو دائما هي وجهه نظر اللي بطبيعه الحال كتقول وجهه نظر ديالي خاطئه حتى تيثبت العكس باش ما نكونوش وبالتالي حيت خرج ناجم دخل اوك، خرج تنظن دي شونجمون بوست بار بوست داروا فوزي بنزرتي. سي بريسك لي ميم بروفيل ميز ابار يمكن بابا طوندي بارابور اللاعب اللي خرج. واحد كيلعب ان بو بلوس دو بوت، بابا طوندي اللي كابابل دو جوي اون رولي، ولكن كيبقى ان الوداد ملي كتضغط عليك وما كتسجلش، لحقاش حتى ملي كانوا ضاغطين من بعد الهدف الاول راه ما كاينش فرص تسجيل اللي واضحه. كاين دوميناسيون، ولكن ملي كتلعب في النص ديال التيران ديالك وما يكونش ان بريسينغ سوفيزون على البورتور دو لابال، حيت زيتي دو جوور. راه بالرغم من ان كاين شك على ان كاين اورجو ديال كريم بركاوي، راه البلاسمون ديال لا ديفونس راه كان خاطئ. ما يمكنش لاتاكون دو بوينت، حيت فينا هو النهيري. حتى الخطا كبير كان دارو السكناوتي في البيت ديال كريم بركاوي.
تاغناوتي لانه الكره كانت خالي بعيده على كريم خالي نورمالمون. لا ديفونس ديالك طالعه دان كرون خاص تكون طالع حتى هي لا اورجو و با اورجو. خلينا نهضروا. جمال حنا كندويو تاكتيكمون كندويو في لي زا بي سي. لا جمال خلينا اورجو ماشي اورجو. دابا حنا نقولوا حنا نمشيو في هاد ليبوتيز ديال بانه كاين اورجو. وي كاين اورجو. حنا نمشيو في ليبوتيز انه ما كاينش اورجو. تاغناوتي نورمالمون لا ديفونس ديالك طالعه خاصو يكون ستوبر. خاصو تكون هو ليبيرو ولا ليبيرو. وي تكون انت طالع الكاري تجوي. قبل من تاغناوتي كاين لو لاتيرال دروا زاد عند هذاك الصيام زاد معاه لو دوزيام ستوبر لو تروازيام ستوبر جليسه باش يكوفريهم لو لاتيرال كوتي اوبوزي فين هو لان البركاوي واقف بوحدو كي سوا اورجو ولا ماشي اورجو راه بوحدو